الداينامو كديفايس هو بيتكون من ريكتانجلر كويل وماجنت يطلع لي فيلد، والكويل دوت ايبل ان هو يروتيت في سيركلر باث حوالين اكسس اللي هو بيكون بيتقال دايما ان هو الاكسس بارلل لللينس بتاعه. فواحد يقول لي ده بارلل يبقى ماكسيمم، ده بارلل يبقى زيرو، كلام كده غريب. حبيبي هو بس بيقول لك ان الاكسس اللي بيلف عليه بارلل لللينس، مهما لف هو بيفضل بارلل لللينس. دي كلمه بس لازم تتقال عشان خاطر تبقى عارف هو بيلف ازاي مش اكتر، او الاكسس اللي هو بيلف حواليه بيكون عامل ازاي. يعني هو مثلا ما بيلفش كده، لا ده هو بيلف كده. بس هي كلمه بس لازم تتقال ومش هتفيدك في اي حاجه، بس تبقى فاهم هي بتتقال ليه. لو الداينامو دوت AC جنريتور، فبيكون في التكوين بتاعه بيكون في 2 سليب رينجز وجرافايت براشز والسيركت او الحاجه اللي انت هتشغلها بره. الانديوز ماف اللي بيطلع هنا كانستانتينيوس فاليو بيبقى ان بي اي اوميجا ساين ثيتا زي ما كتبناها في البورد اللي فاتت. فهو بيبقى ايكوال للماكسيمم، والماكسيمم دوت طول فتره الاوبريشن المفروض يبقى كونستانت، لان هو بيلف بريت ثابت والثلاثه دول بيفضلوا كونستانتس دايما. وفي كام رول كده للروتيشن كنا قلنا دول رولز مساعده كنا بنستخدمهم كتير، هكتبهم في الاخر. هو ان الفريكوانسي هي عباره عن 1 اوفر بريدكت تايم، والاوميجا هي 2 باي في الفريكوانسي، والثيتا عند اي لحظه هي اوميجا تي او 2 باي اف تي. وكنا قلنا الرول اللي بيربط اللينير فيلوسيتي بالانجلر فيلوسيتي، وده بيتنسي ان الفي اللينير فيلوسيتي بتاعت الحركه بتاعت الواير بتبقى ايكوال اوميجا ار. وخلوا بالكم منها كويس جدا. الريليشن اللي ما بين الانديوس دي ماب في الانستانتينيوس والتايم بتكون شكل ساين فورم او ساين ويف اللي هي بالمنظر دوت، ودي مهمه جدا غايه في الاهميه. عند الاخر ده بيبقى البريدكت تايم، هنا طبعا هو نص البريدكت تايم، هنا سوري ربع البريدكت تايم، هنا نص البريدكت تايم، هنا 3 اوفر 4. هنا الكويل بيكون perpendicular للفيلد، هنا الكويل بيكون parallel للفيلد، هنا الكويل بيكون perpendicular تاني، هنا بيكون parallel تاني، هنا بيرجع perpendicular. بس طبعا اللي بيفرق الدايركشنز. يعني انا لو قلت ده النورمال اللي على الاريا والفيلد الدايركشن بتاعه كده، ده النورمال تو ذا بلين اوف ذا كويل، فده النورمال بقى الناحيه دي، النورمال بقى تحت، النورمال رجع تاني كده. فعشان كده الدايركشن بيفرق من البوزيتيف للنيجاتيف. الريليشن ما بين الفلكس والتايم في الحاله ديت بيكون كوساين فورم، لان انا عارف ان الفاي هي بي اي كوساين ثيتا. فعشان كده لو الساين بزيرو بتبقى الساين ماكسيمم والعكس. وده كده الانديوس دي ماف الماكسيمم اللي هو بي اي، وكنا شفناها بالانجلز وشفناها بكذا طريقه، بس انا دلوقتي هشوفها بطريقه تانية خالص. انت عارف ان الانديوس دي ماف المفروض ان هي proportional مع نيجاتيف دلتا فاي اوفر دلتا تي. دلتا فاي اوفر دلتا تي اللي هو السلوب بتاع الكيرف الاحمر. تعال نبص كده السلوب بتاع الكيرف الاحمر ده عامل ازاي. هنا دلوقتي السلوب زيرو، ما دام السلوب زيرو ده السلوب اهو دلتا فاي اوفر دلتا تي اللي هو دلتا واي. لو انا حاطط الفاي على الواي يبقى دلتا واي اوفر دلتا اكس، يبقى ديت كده زيرو لان مفيش سلوب، السلوب زيرو. طب السلوب بيزيد لان الانجل عماله بتزيد اهي، بس في النيجاتيف لحد ما بتوصل ماكسيمم. يبقى كده الانديوس ماف عماله بتزيد بس بالبوزيتيف. ما دام السلوب بالنيجاتيف او الفاي بالديكريز، فديت كده بالنيجاتيف وفي نيجاتيف، فالانديوس ماف تطلع بوزيتيف وبتفضل تزيد لحد ما السلوب يبقى ماكسيمم، يبقى الانديوس ماف بوزيتيف ماكسيمم. طب بعد كده هي لسه نيجاتيف برضو بس عماله بتقل لحد ما تبقى زيرو، يبقى برضو ديت لسه بوزيتيف. يعني دي نيجاتيف في نيجاتيف تدينا بوزيتيف، يبقى دي لسه بوزيتيف اهي، لسه فوق في البوزيتيف بس عماله بتقل لحد ما تبقى زيرو لما السلوب يبقى زيرو. بعد كده السلوب بيقلب بوزيتيف لان الانجل وهي كده دايما الانجل كده زيرو، لما تبقى الانجل اللي تحت يبقى كده نيجاتيف، الانجل اللي فوق يبقى كده بوزيتيف. فكده اهي ديت نيجاتيف في نيجاتيف، يبقى الانديوس ده في بوزيتيف. طول ما الانجل نيجاتيف يبقى الانديوس ده في بوزيتيف. كده الانجل اللي فوق عماله بتزيد لحد ما توصل لماكسيمم، يبقى الانديوس دي ماف بيزيد لحد ما يوصل للماكسيمم بس في النيجاتيف. لما ده يبقى بوزيتيف في نيجاتيف يدينا نيجاتيف. بعدين بيرجع السلوب يقل تاني لحد ما يبقى زيرو، يبقى الانديوس دي ماف هتقلب زيرو تاني. فخلوا بالكم من حته الفلكس مع الانديوس دي ماف ديت
مهمة جدا بالنسبة لي. مهم بالنسبة لي الباور والافريج فاليو والافكتيف فاليو اوف كارنت. الافريج في 1 كومبليت روتيشن بيبقى ايكوال 0، انما الافريج في هاف او كوارتر كانوا بيبقى ايكوال لبعض، اللي هي 4 ان بي اي اف او 2 اوفر باي في الماكسيمم. وشرحت ديت في المحاضرة وشرحت دي مرتين في اللايف، وقلت ان كده كده انا ما بشتغلش بيهم عشان دول مش موجودين في كتاب المدرسة، بس انا بقولهم دلوقتي على اساس ان انت نظام جديد، هو ملوش دعوة انت جبت الرول منين، المهم تحل المسألة وخلاص. فاوكي ممكن انك تحل بيها المسألة، يعني لو عايز تحل بيها ماشي، بس ده بيحسب لي الافريج في هاف او كوارتر بس في الكيس بتاعت الداينامو بس. فهو لو عايز يحسب الافريج في اي كيس تانية يبقى دول ما ينفعش انك تستخدمه. فعشان كده انا بخاف منهم، يعني بخاف قوي من الرولز اللي بتبقى سبيشال. ما دام رول سبيشال ده انا بخاف منه، لان انا عارف انك هتستخدمه بعد كده في غير موضوعه. بحب دايما اشتغل بالاصل. فالاصل بتاع الافريج اللي هو يعتبر بتاع فاراداي، اللي هو نيجاتيف ان دلتا فاي اوفر دلتا تي. طبعا ما لقيتش مكان، رحت داخل على الجراف، كده كده محدش يقدر يكلمنا يعني. والافريج في 3 اوفر 4 روتيشن كانت بتطلع 4 اوفر 3 ان بي اي اف، فهي بتطلع 2 في الماكسيمم اوفر 3 باي. بس كل دول انا شايفهم مش مهمين، كده كده انا بشتغل دايما حتى لما باجي احل معاكم في المسائل بشتغل بالاصل بتاعهم وبتطلع الانسر، فيبقى مش لازم ان انا اقعد احفظ رولز سبيشال. هو انت بتبقى عارف بس ان في ال1 كومبليت روتيشن بتبقى بزيرو. والافكتيف فاليو بتاعت الكرنت هي عباره عن 0.707 في الماكسيمم. نفس الكلام الكرنت، واتفقنا ان الرقم 0.707 دوت هو ساين 45 او هو 1 اوفر روت 2، لان ديت بتفيدني كتير في حل المسائل. الباور لما بنحب ان احنا بنحسبه بالافكتيف فاليو دايما، يا اما الاي ام اف او الفولتج الافكتيف بار 2 اوفر ار، يا اما اي بار 2 في ار، لان الافكتيف فاليو دي اصلا احنا اخترعناها عشان خاطر نقدر نحسب بيها الباور. الداينامو احنا ممكن كمان نعمل منه حاجه اسمها يوني دايركشنال كارنت جنريتور. هو عن طريق ان احنا نشيل التو سليب رينجز دول، نحط مكانهم كوميتيتور واحد مقسوم نصين، ونوصل برضو البراشز عليه. وممكن ان احنا نعدل فيه اكتر ونخليه دي سي جنريتور عن طريق ان انا اجيب ميني كويلز سيمتريكال ارينجد، يعني مثلا دول 3 كويلز راكبين على بعض بحيث ان الانجلز ما بينهم تبقى ايكوال. الكويل الازرق بس يعني الانجل او زاويه الرؤيه من هنا مش راضيه تظبط معايا كويس، حاولت اظبطه فباظ اكتر. المهم ان هم سيمتريكال ارينجد وخلاص. وطبعا كل دول بيبقوا واصلين على كوميتيتور واحد، بس دول 3 كويلز، فالكوميتيتور بيبقى متقسم ناحيتين للازرق، ناحيتين للاحمر، ناحيتين للاخضر، يعني بيبقى متقسم 6 قطع بالمنظر دوت، وبيلفوا مع الكويل. وبرده البراشز بتكون واحدة بس، انا راسم رسمتين منفصلتين عشان خاطر بس الرسمة 3 دايمنشن بتبدأ ان هي تعك يعني. فيبقى انا لو عايز الداينامو اخليه يوني دايركشن جنريتور بشيل التو ستيب رينجز واحط مكانهم كوميتيتور. لو عايز اخليه دي سي جنريتور يبقى انا بكتر النمبرز بتاعت الكويلز واحط كوميتيتور واحد، النمبرز بتاعت الديفيجنز دبل النمبرز بتاعت الكويلز. اشكال الكرنت لازم تكون معروفة، لازم ابقى عارف ان الاي سي هو اللي بيتشينج ماجنتيود وبيتشينج دايركشن كل بيريود اوف تايم بالشكل دوت، انما اللي بيخرج من اليوني دايركشنال جنريتور اسمه اليوني دايركشنال كارنت، فده بيتشينج برضو الماجنتيود بس بيبقى فيكسد دايركشن. فده لو رسمنا الريليشن ما بين الاي ام اف والتايم تلاقيها طالعه بالمنظر ده، الجرافين دخلوا في بعض، معلش براحتي. انما الاوتبوت اوف دي سي جنريتور بيبقى almost fixed في الماجنتيود وفيكسد في الدايركشن. فلما بتشوف الاي ام اف مع التايم بتلاقيه طالع كده، اللي هو بيبقى فيه تشينج في الماجنتيود بيحصل بس بيبقى تشينج خفيف قوي. الدي سي اللي هو بيبقى فيكسد ماجنتيود وفيكسد دايركشن ده بيبقى المفروض ستريت لاين بالمنظر ده. طبعا من الحاجات اللي واجهتني وزعلتني جدا ان انا ناس كتيره لقيتها جايه بتقول لي مستر احنا بنتلخبط ما بين الاي سي والدي سي. هو انا لحد دلوقتي مش فاهم السؤال، يعني ايه بنتلخبط ما بين الاي سي والدي سي؟ كارنت عمال بيغير التشارجز اللي بتمشي جوه الوايرز، عماله بتتغير، عماله بتفايبريت بس، انما التاني الكارنتس ماشيه في دايركشن ثابت بفيلوسيتي ثابته مش بتتغير. يبقى انا هنا اللي بيخرج من الداينامو
دي اللي هي تعتبر الفورس، الالكتروموتيف فورس. انا عمال بزق التشارجز واشدها تاني، بعدين ازقها وبعدين اشدها، فبالتالي التشارج لما تتحرك هتفضل تتحرك رايحه وبعدين تروح راجعه، بعدين تروح وبعدين ترجع، عماله بتفايبريت. يبقى ده كده اسمه alternating current. طب هو ازاي بينور لي او ازاي بينقل الكهرباء؟ ما هو عامل زي فكره الويفز كده. ما هو فكره الويفز، انت لو عندك موجه مثلا في البحر، فانت بتهز من هنا الحاجه، الموجه بتمشي تهز لك حاجه بعيده. يبقى ممكن تلاقي مثلا مركبه ماشيه عملت موجه، ده السورس. الموجه البارتكلز عماله بتتهز في مكانها، ما بتتنقلش في مكان، بس الموجه نفسها عماله بتتنقل لحد ما بتروح عند الشمندوره تلاقيها عماله بتهز الشمندوره. واحد يقول لي يعني ايه شمندوره؟ اقول له ما تسيرش عليها بقى عشان بجد تعبان ان انا اشرح يعني. دلوقتي نفس الكلام بالنسبه للاي سي جنريتور. ازاي الكرنت ده بيمشي في السلوك وهو اصلا ما بيروحش من حته لحته؟ التشارجز نفسها ما بتروحش من حته لحته، التشارجز مش هي اللي بتتحرك، التشارجز عماله بتفايبريت في مكانها، بس بتنقل الفايبريشن للتشارج اللي بعدها، تنقل الفايبريشن للتشارج اللي بعدها، لحد ما يبقى عندك لمبه التشارج اللي جواها تفضل تفايبريت، فبالتالي طول ما هي رايحه وجايه بتخلي لك اللمبه تنور. وفي حاجات هنشوفها في شابتر 8 تقدر ان هي تحول لي الاي سي لدي سي من غير بقى ما احط كوميتيتور، من غير ما اغير في تكوين السورس نفسه، زي بالظبط اللي موجوده في شاحن الموبايل. انت الكهرباء اللي داخله البيت بتبقى alternating current، واحنا شفنا ليه بنفضل ان احنا نشتغل بالalternating current، علشان خاطر زي ما احنا شفنا في الترانسفورمر انا اقدر اعمل له ستيبنج اب وستيبنج داون، فاقدر افضل انقله لمسافات بعيده جدا من غير ما يحصل لوس. انما الدي سي ما بيشغلش الترانسفورمر، فما اقدرش ان انا اعمل كده. فعشان كده احنا بنحب ان احنا نشتغل باي سي. هتقول لي طب ما ينفعش في حاجات، صح، ما هو انا ما ينفعش اشحن بيه موبايل، فالسيركت اللي هي موجوده في الشاحن دي بتحول لي الاي سي لدي سي، واقدر ان انا بقى اشحن بيه الموبايل. يبقى احنا حياتنا كلها اي سي، ويوم لما احتاج دي سي وبحتاجه دايما بروح بسيركت صغيره زي السيركت اللي في الشاحن، اقدر ان انا احول الاي سي لدي سي واعمل ستيب اب وستيب داون، واعمل كل حاجه اللي عايزها بحيث ان الكرنت يخش لي مظبوط في الحاجه اللي عايز استخدمها. ده بالنسبه لو السؤال على الكرنتس. لقيت في ناس هي قصدها بيقول لي انا مش فاهم دي اي سي ودي سي، قصدها على الاجهزه اللي هو الاي سي جنريتور والدي سي جنريتور. الفرق واضح قدامنا سواء في التكوين او سواء في الاوتبوت. لقيت ناس قصدها الدي سي موتور. يا جماعه قولوا الجمله كامله، لازم حتى لما تقولها لنفسك في سرك قولها كامله، ما ينفعش تقول دي سي وتسكت. دي سي ايه؟ ما هو الدي سي دوت فيه دي سي انتنستي، في دي سي فولتج، في دي سي جنريتور، في دي سي موتور، في دي سي فان، في دي سي بطيخه. يعني لازم نحدد احنا بنتكلم عن مين بالظبط، عشان الدنيا عندك انت ما تخشش في بعض، ما تجيش بعد كده تقول ايه ده انا متلخبط، الحاجه عندي داخله في بعض، انا مش عارف اميز ده عن ده. فخلوا بالكم دايما لما يكون في حاجه جمله كامله نقول الجمله كامله في سرنا واحنا بنذاكر، ما نحاولش ان احنا نختصرهم. يعني هو اصلا مختصر لك دايركت كارنت، مختصرها لك دي سي، فانت تختصر الدي سي جنريتور وتقوله دي سي برضو، طب ما انت دخلت حاجات في بعض، طب هتميزوا ازاي عنه عن الدي سي موتور؟ فحاولوا انكم تفصلوا المواضيع عن بعض وهتلاقي الدنيا سهله، ولما نخش في الدي سي موتور هتشوف الفرق ما بينهم ايه. طيب هنخش بقى في الترانسفورمر.